day, no matter what your teachers and principals do, or whatever is going on in your home or in your neighborhood, the person with the biggest impact on your education is you. Hyperbole. Donc passons au dernier exercice, celui des figures d'opposition. Donc les figures d'opposition, je fais l'oxymore, je fais l'antiphrase et je fais l'antithèse. Donc كلكم دائما نرد البال انتي دائما شنو كتعني انتي هي ضد. دونك انتي فراز هي ضد الفراز، كنقول اون فراز وكنقول واحد لا فراز ضد ديالها. انتيتيز كنقول واحد الطرح مثلا كنقول ضد ديالو، ضد هذاك الطرح. داكوغ. لوكزيمور، قلنا لوكزيمور هي سي اون انتيتيز، ولكن هادوك الكلمات المتضادة كيكونوا لاصقين في بعضياتهم حدا وحده. بحالاش la clarté semble des réverbères. Donc ندير la clarté شنو هي الوضوح. sombre هي clarté شي حاجة كلير يعني واضحة، sombre شي حاجة مبيناش، sombre مظلمة. la clarté sombre يعني الوضوح المظلم. دونك هادي سي اون اوكزيمور، علاش؟ حيت ما بيناتهم حتى شي حاجة. la clarté جات مورا sombre مباشرة. داكوغ. لونتيفراز، دونك شنو هي؟ قلنا لونتيفراز يعني قلت سيت اونيت اوم، الا قلت لك هذا الرجل مثلا، هذا الرجل الشريف، ولكن انا كنعني كو هذا الرجل هذا ايتان فريبون، يعني واحد الوقت دونك سيت اونيت اوم، هذا الرجل الشريف، ولكن المعنى اللي كنعني انا راه هو العكس ديالها. دونك هذه سيت لونتيفراز. دونك لونتيفراز شنو هي؟ باش كنقول واحد الجمله ولكن انا المعنى ديالي اللي كنقصد هو الضد ديالها. Et comme la multitude des lois, lorsque nous n'ayons que fort peu. Donc هنايا هذه c'est une antithèse. علاش؟ حيت هنا عندي une phrase ياك، وهنايا عندي une phrase. هنايا استعملت multitude de lois. d'accord. multitude هنايا fort peu يعني شوية بزاف شوية. fort peu. d'accord. multitude هما بزاف، فور بو يعني قليل بزاف. دونك هادي سي اون انتيتيز. قلت واحد لاطيز هنايا، واحد الطرح هنايا، ولا واحد الجمله هنايا، وفي الفيرغول قلت الضد ديالها. لي فو نورمو، شوف عندي لي فو الحماق، نورمو هو انسان عادي، لي فو نورمو. داكوغ. دونك هادي شنو هي؟ سي اون اوكزيمور. تري بيان. Je vis أعيش au milieu de l'éclat de la fortune et je ne puis disposer d'un sou. Donc شوف هنا واحد التعليق يقول je vis au milieu de l'éclat de la fortune، أنا عايش وسط من، يعني وسط من داك الثراء الفاحش. et je ne puis disposer d'un sou، ولكن ما عندي حتى شي، ما عندي حتى شي ريال. هادي سي اون لونتيتاز. داكوغ. لونتيتاز باش كتميز هو كيكون عندي دو فراز وتكون بيناتهم واحد لافيغ اللي نقراو عليها، كتكون هادشي اللي قلت هنايا كيكون لا دوزيام فراز كيكون التناقض ديالو. داكوغ. je sais que c'est la coutume d'adorer ces nains géants. je sais que c'est la coutume، عارفوا انها العاده d'adorer ces nains géants، يعني انك تبغي هاد لي نان جيون. شنو هما لي نان؟ لي نان هما الاقزام، جيون هو كبير بزاف، هاد الاقزام الكبيره. داكوغ. هادي سي اون اوكسيمور، حيت تستعملوا هاد الكلمه ضد ديال هاد الكلمه هادي وتستعملات مباشره حداها. Très bien. C'est la vie de château pourvu que cela dure. هذه هي الحياة، كنقولوا هذه هي الحياة ديال القصر، نتمناو ان هادشي يدوم، ولكن الشروط ديال العيش مثلا في هذاك القصر راهم صعيبة بزاف. داكوغ. دونك من هنايا دونك فاش شنو كنعني بهادي سي اون مونتي فراز، يعني قلتي واحد لا فراز سي لا في دو شاتو بورفو كو سولا دور، يعني راه هي الحياة ديال القصر نتمناو انها تدوم، ولكن في المعنى هو كيقصد ان هاد الحياة، ان الشروط ديال الحياة تمايا راهم صعيبة بزاف. شوفوا هنايا لا ليجيرتي بوزونت، ليجيرتي هي خفيف، جاية من ليجير، بوزونت هي ثقيل. دونك فوالا جوج ديال الكلمات متضادين
جا وحده بعضياتهم سي اون اوكسيمور. سي دو بروبر، سي دو بروبر يعني هذا هو النقاب بور سينيفي كو سي سالب، وانت كتعني ان هذاك الشيء راه موسخ. دونك هادي سي اون اونتي فراز، حيت كنقول واحد الجمله وكنعني الضد ديالها. C'était un homme mort qui vivait encore. Donc c'était un homme mort. Un homme mort. Quoi? Donc كما قلت لكم لونتيتيز راه اما تلقى فيرغول اما تلقى يعني هنايا تلقى كي بحال هادي دي كي. دونك سي ان نوم مور اللي كيعيش اللي مازال كيعيش. دونك هنا واحد التناقض في عندي في هاد الجمله وهاد الجمله، تناقض بيناتهم. هادي سي لونتيتيز يعني الضد ديال الطرح ولا الضد ديال الجمله. Il a l'air vivace et maladif. دونك عنده il a l'air vivace يعني انه يعني عنده واحد الحيويه، ولكن هو مثلا انسان مريض. il a l'air vivace et maladif. دونك سي اون انتيتيز. دائما الفصل باش نفصل ما بين واحد الجملات عقلوا عليهم كيكونوا عندي دي بروبوزيسيون، اما اي اما كي اما فيرغول اما مي اما. دونك هادو كيتسموا لي بروبوزيسيون اللي كيفصلوا لينا الجمل. دونك اعزائي نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا التصحيح هذا، وشكرا لكم على المتابعه.